طيبة. فيك تحضري لنا كوكيز الشوكولا، الزبدة هون. لها حنية اتعاكس بيا. هلا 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 الايد الايد شوكليته، والفم الفم فديته، والخد بسته وبكيته. بيها شي عيني بيها شي، راحت تشتكي مني لجدها، ما عرفنا لعبها baking soda. هلا هون هون مشكلة هون. بوسة خدها. بيها شي دادا بيها شي. عليهم من هاي الشوكولا عشان يطلعوا اطيب. مع انه انت منتهية فانا حاعمل mix سريع. نحطهم بالبراد ساعة وبعدين بنخبزهم. After 1 hour لازم نترك فراغات بيناتهم. على الفرن. كثير سخنين، فشلتهم لحالي من الفرن. بسم الله. شكلهم مش قد لذيذ. طيبة. دول أطيب كوكيز فيك يا مجرة، صح؟ بدك تعطيني 10 sur 10 وأنا كمان بقول 10 sur 10.